الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأساتذة الكرام، وأعزائي الطلبة، أولاً أقدم إلى حضراتكم الحديث المشهور بالمسلسل بالأولية. قد أخرجه الإمام أبو داود والإمام أبو عيسى الترمذي رحمهما الله تبارك وتعالى بسندهما إلى الصحابي الجليل سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وزاد الإمام الترمذي في روايته: الرحم شجنة من الرحمن، فمن وصلها وصله الله تبارك وتعالى، ومن قطعها قطعه الله. إن هذا الحديث أخرج الإمام أبو داود في سننه في باب الرحمة أول كتاب الأدب، وأخرج الإمام الترمذي في أبواب البر والصلة باب ما جاء في رحمة المسلمين. وهذا كان من عادة أساتذتنا رحمهم الله تعالى، أنهم إذا أرادوا إلقاء درس في الحديث النبوي الشريف يبدأون بهذا الحديث تبركا بالنبي صلى الله تعالى عليه وسلم. فكان أستاذنا الأعظم المفتي الأكبر في جامعتنا دار العلوم دیوبند، فقيه الأمة الشيخ محمود حسن الكنكوهي رحمه الله تعالى، حينما ندرس في جامعة دیوبند فحضر في درس الجامع البخاري الصحيح للإمام البخاري، وحينما ألقى درسه في باب الزهد والرقائق فأولا قرأ هذا الحديث علينا، فبهذا السند
يتصل منا هذا الحديث المسلسل بالأولية. وفي هذا الحديث لنا نصيحة وعبرة أن نتراحم بيننا، بين الأعزاء وبين الأقارب وبين الأحبة وبين الإخوة وبين أهل الجوار. فإذا نرحم أهل الأرض يرحمنا أهل السماء، يعني الرحمن تبارك وتعالى. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وفقنا الله تبارك وتعالى بالعمل بهذا الحديث فردا واجتماعا، آمين. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى أنه قال: أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ثم بوب أبوابا كثيرة تحت هذا العنوان، فأول باب في هذا الموضوع باب ما جاء لا تقبل صلاة بغير طهور. يعني إن المرء إذا صلى ولم يكن له وضوء أو لم يطهر من الجنابة، فإذا كان يصلي صلاة طويلة سواء كان، لكنه لا يقبل عند الله تبارك وتعالى صحة. فذكر الإمام الترمذي رحمه الله تعالى بسنده أنه قال: حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا أبو عوانة عن سماك بن حرب قال وحدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن مصعب بن سعد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال: لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. ففي هذا الحديث أول كلمة لا تقبل صلاة بغير طهور، هذا القبولية، عدم القبولية للصحة. فجميع العلماء متفقون أن الطهارة شرط لجميع الصلوات، سواء كانت فرائض أو نوافل، أو سواء كانت صلاة الجنازة، حتى لو كانت سجدة التلاوة فالطهارة شرط لها. لا تقبل صلاة بغير طهور. والجملة الثانية: ولا صدقة من غلول. يعني إذا كان المرء يتصدق من أموال السرقة أو من أموال الخيانة في المغانم أو بغيرها، فهذه الصدقة ليست له أجر وثواب عند الله تبارك وتعالى،
وهذا المرء وهذا الإنسان الذي يتصدق فهو خاطئ، سواء كان يفهم أنه يعمل العمل الصالح، لكنه خاطئ إذا تصدق بمال غلول، أي مال خيانة أو مال غصب أو مال سرقة. الغلول يشمل جميع الأموال التي ليس له فيها حق. فهذا الحديث هي أصل من أصول الإسلام، من أصول العبادات، ومن أصول الأمور المالية. فيه إشارة إلى عدم جواز أخذ مال غيره بغير حق. وفي الرواية الأخرى قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: لا يطيب لشخص أن يأخذ مال غيره بغير حق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قال أبو عيسى: هذا الحديث أصح شيء في هذا الباب وأحسن. قال الشارحون: مراد الإمام الترمذي بهذا اللفظ ليس أن هذا الحديث صحيح على مصطلح المحدثين، بل مراده أن الروايات التي تروى في هذا الموضوع ليس شيء أصح من هذا الحديث، سواء كان حسنا لغيره أو سواء كان ضعيفا في بعض رواته، لكنه أصح شيء في هذا الباب. هذا مراد الإمام الترمذي. وفي الباب عن أبي المليح عن أبيه وأبي هريرة وأنس رضي الله تعالى عنهم. هذا من أبرز مميزات هذا الكتاب، أن الإمام الترمذي رحمه الله تعالى يذكر في الباب الحديث، ثم يذكر متابعاته وشواهده من غير صحابي يذكر في الباب. فهذا الحديث الذي ذكر قبله، فمثل هذا الموضوع قد روي عن أبي المليح عن أبيه وأبي هريرة وأنس رضي الله تعالى عنهم. هناك بعض علمائنا قد خرجوا جميع أحاديث ما قاله الترمذي وفي الباب، منهم الدكتور حبيب الله مختار، كان رئيسا للتخصص في الحديث النبوي الشريف في الجامعة الإسلامية كراچي باكستان بنوري تاون. إنه ألف كتابا كشف النقاب عما يقوله الترمذي وفي الباب، وقد جمع جميع أحاديثه الذي ذكره وأشاره الإمام الترمذي في هذا الكتاب، وهذا كتاب مفيد جدا. وقال الإمام: وأبو المليح ابن أسامة اسمه عامر، ويقال زيد بن أسامة بن عمير الهذلي. وهذا أيضا من مميزات هذا الكتاب، أن الإمام الترمذي إذا كان الراوي مشهورا بكنيته يذكر اسمه،
وهذا الراوي أبو المليح مشهور بكنيته، ويذكر اسمه عامر، ويقال زيد بن أسامة. وإذا كان الراوي مشهورا باسمه يذكر كنيته. هذا من مميزات هذا الكتاب. ثم بعد ذلك بوب الإمام الترمذي رحمه الله باب ما جاء في فضل الطهور. الطهور مصدر بضم الطاء، وإذا كان بفتح الطاء الطهور فهذا في معنى آلة الطهور، يعني الإناء الذي يوضع فيه الماء للوضوء. وإذا كان بالضم الطهور مصدر الطهارة بمعنى الطهارة، فها هنا بمعنى الطهارة. باب ما جاء في فضل الطهور أي في فضل الطهارة. وبه قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن بن عيسى قال حدثنا مالك بن أنس قال وحدثنا قتيبة عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إذا توضأ العبد المسلم وقالها المؤمن فغسل وجهه خرجت من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء أو مع آخر قطر الماء أو نحو هذا. وإذا غسل يديه خرجت من يديه كل خطيئة بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. في هذا الحديث بشارة عظيمة للأمة الإسلامية جميعها، كيف أنعم الله تبارك وتعالى علينا أن نتوضأ ونغسل أعضاءنا، فبآخر قطر الماء الذي يمر على أجسادنا بحمده تبارك وتعالى نطهر كما من الحدث الحكمي والحقيقي، كذلك نطهر من شناعة الذنوب بفضل الله تبارك وتعالى. الناس يفعلون المعاصي بأعضاء أجسادهم، مثلا يبطش بطشة غير مرضية من اليد، ومثلا يمشي إلى أمكنة المعاصي بالأقدام، وكذلك ينظر إلى المناظر المنكرة بأعينه، وكذلك يسمع الملاهي والأغاني المحرمة في آذانه. فإن الله تبارك وتعالى يتفضل علينا أن هذه المعاصي إذا كانت صغيرة تخرج من بآخر قطر الماء التي يسيل على أعضاء الوضوء. فإذا غسل وجهه خرجت من وجهه أي من نظره، لأن النظر داخل في الوجه. وكذلك إذا يمسح آذانه فخرجت الخطايا من الآذان
وكذلك إذا يغسل يديه فيخرج الخطايا إذا سال الماء على أيدينا، كذلك إلى آخر الأعضاء. ولكن العلماء يقولون أن الخطايا المحكومة بمغفرتها هي الخطايا الصغيرة، أما الكبيرة مثل القتل والزنا والغيبة المحرمة وغير ذلك فلا يحكم بمغفرتها بمحض الوضوء وبمحض الطهارة، بل لا بد لها أن يغفر الله تبارك وتعالى ويتوب توبة نصوحة. وإذا كان من حقوق العباد يؤدي حقهم، فإذا كانت كبيرة فلا يحكم بمغفرتها بالطهور أو بالطهارة أو بغسل الماء. لذلك اللازم علينا أن نستغفر الله تبارك وتعالى عن كل معصية صغيرة أو كبيرة، ونؤدي حق الله تبارك وتعالى ونؤدي حقوق العباد كلها كي نصير طاهرا مطهرا من الذنوب كلها إن شاء الله تبارك وتعالى. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. يعني في أعلى مراتب الصحة وفي أعلى مراتب الحسن. هذا اصطلاح للإمام الترمذي خاص به، إنه جمع بين الحسن والصحة. وأما المحدثون فعندهم الصحيح قسم آخر والحسن قسم آخر، والعلماء يبحثون عن هذا الاصطلاح، وليس في الاصطلاح نزاع. فالإمام الترمذي يريد بهذا الاصطلاح أن هذا الحديث مروي بطريق فيه الرواة الذين يحملون درجة الصحة، وبطريق آخر هذا الحديث مروي بالرواة الذين يحملون درجة الحسن، والحسن أدنى من الحديث الصحيح كما يعلمه المصطلحون. ولكن قال آخرون أن هذه الاصطلاحات الذي يصطلحون عليها المحدثون قد دونت بعد دور الإمام الترمذي، والإمام الترمذي رحمه الله تعالى إنه رتب هذا الاصطلاح بحسب مراده، أنه صحيح وحسن يجتمع فيه كل صفاتها من الصحة والحسن. وهو حديث مالك عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. وأبو صالح والد سهيل هو أبو صالح السمان واسمه ذكوان. هذا أيضا من مميزاته، كإذا كان رجلا مشتبها على القارئين من هو أبو صالح، يمكن أن يكون أبو صالح
رجلان مشهوران في هذه الكنية، فنبه عليه الإمام الترمذي بهذا القول: وأبو صالح والد سهيل هو أبو صالح السمان، أي يجلب الزيت من الكوفة، واسمه ذكوان. أبو صالح كنيته واسمه ذكوان. وأبو هريرة رضي الله تعالى عنه اختلفوا في اسمه، فقالوا عبد شمس وقالوا عبد الله بن عمرو، وهكذا قال محمد بن إسماعيل، وهذا أصح. كذلك الصحابي الجليل الإمام في الحديث سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه لا نعلم بغير هذه الكنية اسمه، الناس لا يعلمون، كثير من الناس لا يعلمون ما اسمه. هو مشهور تماما بكنيته أبو هريرة أبو هريرة أبو هريرة، ولكن الإمام الترمذي رحمه الله تعالى وجزاه الله تبارك وتعالى إنه أرشدنا إلى ذكر اسمه، فقال اختلفوا في اسمه، قالوا عبد شمس، هذا من أسماء الجاهلية، وقالوا عبد الله بن عمرو. هكذا قال محمد بن إسماعيل، يعني الإمام البخاري هو أستاذ الإمام الترمذي، وهذا أصح، يعني اسمه عبد الله بن عمرو هو أصح، لا عبد شمس. وفي الباب عن عثمان وثوبان والصنابحي وعمرو بن عبسة وسلمان وعبد الله بن عمرو رضي الله تبارك وتعالى عنهما وعنهم. والصنابحي الذي روى عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ليس له سماع من النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، واسمه عبد الرحمن بن عسيلة ويكنى أبا عبد الله. هذا أيضا من مميزات هذا الكتاب. الصنابحي رجلان، هذا الصنابحي الذي ذكر في طبع هذا الحديث هو رجل آخر، والصنابحي الذي روى عن أبي بكر الصديق ليس له سماع من النبي صلى الله عليه وسلم، أي ليس هو صحابي بل هو تابعي، واسمه عبد الرحمن بن عسيلة ويكنى أبا عبد الله. رحل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقبض النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الطريق. وقد روى عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أحاديث. هذا هو الصنابحي الذي روى عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، هو تابعي جليل. ولكن الصنابح الذي هو صحابي، والصنابح بن الأعصر الأحمسي صاحب النبي صلى الله عليه وسلم يقال له الصنابحي أيضا، وإنما حديثه قال: سمعت النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يقول: إني مكاثر بكم الأمم
فلا تقتتلن بعدي إني مكاثر بكم الأمم في يوم القيامة. يعني مفاخر، أفخر على الأمم الماضية بأمتي هذه، فلا تقتتلن. وأخيرا أريد أن أقدم إليكم ما ورد في سنن الترمذي، نوع من الحديث يقال له ثلاثيا. الحديث الثلاثي يعني هو عبارة عما توسط بين الإمام الترمذي والصحابي راويان فحسب، ظاهرا أن هذا السند الأعلى، ثم يتصل سنده إلى النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم. فأقرأ هذا الحديث تبركا به. قال: حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري ابن أبي بنت السدي الكوفي قال: حدثنا عمر بن شاكر عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر. هذا حديث غريب من هذا الوجه. وعمر بن شاكر شيخ بصري قد روى عنه غير واحد من أهل العلم. هذا الحديث أخرج الإمام الترمذي في أبواب الفتن عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، ورقمه 2660. هذا الحديث مما أخبر النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عما يحدث من الفتن والبلايا حين يصبح آنذاك الفساد في الدين شائعا في كل مكان، حتى إذا أراد أحد اتباع دينه ينكر ويستغرب وتحال دونه العقبات في كل خطوة، ويواجه مشاكل جسيمة وابتلاءات عظيمة. ولكن من يصبر على ذلك بعض من عباد الله المنتخبين وأصفياء ذلك الزمان. فهذا الزمان الذي نمر به هو هذا الوقت، كالصبر على الدين كالصبر على الجمر. في خارجنا الفتن والشرور والمعاصي والمنكرات، فالحمد لله تبارك وتعالى الذي وفقنا لتحصيل العلم الصحيح وصحبة العلماء الراسخين الموفقين الذين يصبرون على البلايا ويصبرون على الدين ويجاهدون في سبيل الله ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. هؤلاء العلماء الراسخون الفاضلون طوبى لهم. فإذا كان أحد منا يبتلى بهذه البلاءات فعليه أن يصبر على الدين ويدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقه على ما يحبه ويرضاه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
إنك أنت الوهاب. آمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. رضي الله عنه شيخ.